أو تيمومي، محمد تيمومي واحد من أساطير كرة القدم يحضر هذا العرس الكروي الكبير. طبعا هذه القافلة التي توجد الان من هذا الكوكب من النجوم عرجوا او جاءوا لمدينه العيون في تمام الساعه 5:30 في رحله خاصه من مراكش لمدينه العيون في وفد يتشكل تقريبا من 150 شخص، من ضمنه طبعا هاد اللاعبين واعضاء الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم وبعض النجوم الاخرين من ضمنهم بدر هاري الاسم الرياضي العالمي المغربي، وكذلك رضوان واحد من الموسيقيين العالميين والعديد من الفنانين، في اشاره واضحه بان الكل يتعبأ والكل مجند في هذا اليوم الكبير، يوم 6 نوفمبر، المسيره الخضراء، الصوره المضيئه للوطن. بعد 40 سنه، بعد 40 سنة أشياء عديدة تغيرت في هذه الأراضي الطيبة، هذه الأراضي الغالية، كما هو في العيون، كما هو الحال في العيون، وكذلك في أوسر، في الداخلة، في طنطان، في السمارة، في بكرة، في من طنجة للقويرة. هناك مسيرة متواصلة وإنجازات متواصلة ومغرب حضاري متقدم تحت القيادة الرشيدة لصاحب الجلالة الملك محمد السادس نصر الله وأيده. إذا كان هذا سيدتي وسادتي عزف النشيد الوطني الخالد في هذا